أحسن. إخواتك راحوا أرجوا المحاكم. لا يا أرجو شو بدي أعمل لهم؟ قالوا بدي يرفعوا عليه دعوة، لا يرفعوا عليه، شو بدي أعمل له؟ ينفذر. أنا مصورة كنت بالحمام تقولي اطلع برا، وأنت عم تدعي عليه اطلع برا، تشوف طيزي اطلع برا. شو بدي أعمل له؟ ينقبر. قال يا أمي إذا ما ربوا الأهل ترب، إذا أهله ما ربوا للشخص الأيام بتربيه. شو هي الأيام؟ يعني لما يبعدوا أهله عنه، يزتوه بالشارع، تضربوا العالم بالطريق، تشوفه بالطريق، ضلوا بالطريق تضربه وتمرمط فيه الأرض، بينام بالشوارع. بيتك هاي خالتك بتنام ندى هي وولادها، جوزها بينام عند اخواته. عرفت كيف؟ ما بيعمل ابنها مثلك، يخرب بيتك، ما بيعمل ابنها مثلك. وامه بتنام هيك، بتلاقيها بالزلط هيك، وبتنام تلاقيها بالحفر بكلسونها، ما بيعمل مثلك، بينام على امه. انت وسخ، انت وسخ مكلح. فكر حالك حلو. سجل انفزر، انا ما بيهمني، سجل انفزر.